ما الفرق بين الخليج والمضيق؟ الخليج هو مساحة واسعة من البحر تتوغل داخل اليابسة وتشبه ذراعاً مائياً كبيراً يحتضن الشاطئ، ولذلك يكون عادة أعمق وأكبر، ويمكن أن تطل عليه مدن وموانئ كبيرة مثل الخليج العربي وخليج المكسيك. أما المضيق فهو ممر مائي ضيق يصل بين مسطحين مائيين كبيرين، ويعمل كقناة طبيعية تتحكم في حركة الملاحة والتجارة مثل مضيق هرمز أو البوسفور. الفرق الأساسي أن الخليج مساحة مفتوحة تستقبل الماء من جهة البحر، بينما المضيق ممر رابط يقيد الحركة ويعد نقطة استراتيجية حساسة. لا تنسى الإعجاب بمفارقة: